ايه الاخبار؟ طيب، بما ان انت خلاص استلمت التابلت بتاع اولى ثانوي اللي هو التابلت بتاع الثانويه العامه، ومش عارف ازاي تنزل الكتب اللي على منصه الوزاره. هو انت بتفتحهم بس اونلاين، تمام؟ بس انت احيانا ممكن يكونش مثلا معاك نت او داتا تفتح بيهم الكتب، فانت مش عارف تنزلهم ازاي. حتى لو دخلت مثلا على الموقع اللي هو بتاع بوكس وجربت مثلا ان انت تنزل منه الكتب، مش هتلاقي خانة اللي هي ممكن تنزل منها اللي هي تحميل. يعني لو جينا مثلا كده نشوف مثلا العربي مثلا، هيقولك استعراض وتحميل، بس انت بتدوس استعراض وتحميل بيجيب لك استعراض بس، مش بيجيب لك تحميل. فانت بكل بساطة وبكل حاجة، انت بس هتدوس على الثلاث نقط اللي فوق دولت عندك في جوجل كروم. هتدوس عليها هنا كده، حلو. تنزل تحت، تنزل تحت، هتدوس داونلود بيج، هتدوس عليه، يقول لك داونلودنج فايل. تطلع فوق هنا، هتلاقيه بينزل معاك الكتاب، مش بينزل لك الصفحة بتاعت كروم بس. يعني انت هتلاقيه بيبدأ ينزله لك، بس نستنى شوية وبتدوس، هتلاقيه ان هو الفايل داونلودد. مثلا لو جينا ندخل مثلا من الفايلز هنا ودوست على كلمة داونلودز، هتلاقي ان الكتاب اتحمل معاك. طيب، تعال نجرب مثلا كتاب تاني، مش شرط مثلا كتاب العربي مثلا. تعال نشوف كتب. وعلى فكرة مش في الكتب بس، في التقييمات برضه. يعني انت مثلا لو عايز تنزل تقييم عندك، مثلا الحالة الثانوية، أولى ثانوي، اختار التقييم مثلا الأسبوع التالت مثلا، اختار بقى إنجليزي مثلا. تدوس هنا استعراض، مش هتلاقيه بيقولك ان انت ايه تنزله. فبتيجي هنا هتطلع فوق، هتيجي هنا عند الثلاث نقط اللي عندك فوق هنا، وتدوس عليه وداونلود بيج. هتلاقيه ان هو بيبدأ ينزله لك بالشكل ده، وتدوس اوبن، هتلاقيه فتح عندك هنا على ادوبي. طبعا انت اول ما بتنزله مش بيفتحه لك على طول، وبيخيرك ما بين اتنين. انت اول ما بتستلم التابلت بتدخل على جوجل بلاي. فين جوجل بلاي او بلاي ستور، بتلاقي عندك حاجه اسمها بي دي اف وحاجه اسمها مايكروسوفت 365 كوبايلوت. تمام، انصحك بادوبي اكروبوت ريدر اديت بي دي اف. يعني دوت احسن حاجه فتحت معايا، عشان لما جيت افتحه على مايكروسوفت ما فتحش. بيقول لازم بعمل ساين ان بقى بالميل بتاع المدرسه وحوار طويل. فانت عشان ايه توفر وقت، تدخل احسن على الادوبي. تمام، بس كده. دوت كان نهاية الفيديو. كنت بس بوريك ازاي تحمل عندك الكتب. طبعا انت بقى تنزل كل الكتب بقى ايه واحدة واحدة. مثلا ممكن تعالى نعمل حاجة مثلا، ان انت ممكن تعمل هنا مثلا كده ايه. ممكن مثلا تعمل فولدر، تمام، يكون فيه الكتب كلها وفيه التقييمات كلها. يعني انت مثلا لو مش في الداونلودز بقى، تيجي هنا مثلا عند internal storage، تيجي عند الثلاث نقط اللي فوق create folder. تسمي بقى الفولدر اي حاجة، مثلا تسميه بوكس مثلا create بالشكل ده. تقوم جاي هنا بقى ايه، تقوم واخد الكتاب العربي بتاعك والتقييم، وتقول قايل move to، وتقوم رايح عند مش في الداونلود، مثلا تقوم حاططها عند فين بوكس هنا، موف هير. هتلاقيه ان هو اتحط عندك فين، في البوكس. هما الاتنين هنا. او بدل ما تعمل فولدر في internal storage عادي، ممكن تيجي هنا، نقلناهم خلاص، ممكن تيجي عندهم هما الاتنين كده موف، تدوس مثلا هنا علامة الزائد وتعمل فولدر وتحطه فيه. وبس كده. دوت كان نهاية الفيديو. متنساش بقى اللايك والسبسكرايب. كان معاكم يوسف صلاح 3D، وسلام.